لاباس. Ça va سيارة عزيزتي؟ اي ça va papa. هيا باهي برشا، المهم تكون لاباس. السلام عليكم ومرحبا بكم معايا فيديو جديد. وبسم الله سميت وبه كلامي حليت وتفكرت كم هزيت يدي لربي ودعيت يجعل الخير في كل بيت. بعد الصلاة والسلام على من جاب الرسالة وقرأ القرآن النبي العدنان. مرحبا بكم معايا فيديو جديد وروتين جديد. فيديو اليوم شوفوا فيه حوايج ياسر ياسر. قبل ما نبداو ونصلي ونسلموا على خير الأنام سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. تبعوا معايا الفيديو للآخر، أكيد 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 راح تستفادوا معايا. شوفوا فيه همسة، فيه خياطة، فيه طياب، شوفوا فيه كلش كلش. بلا ما تنساو البنات هذاك الجميع الفحلات، ربي يفرحكم كامل وحده بوحده. واللي دخلوا جدد للقناة نرحب بهم ونقول لهم اهلا وسهلا بكم. ان شاء الله يا ربي يعجبكم المحتوى وتكبر لمتنا. كما قلت لكم البنات اليوم بديت لكم الروتين تاع اليوم مفطور الصباح. اخيتكم كالعادة اقهي والله الله على الصباح نحل بها عينيا. كنت décidé تشوفوا اليوم قلت واش ندير، قلت حندير شوية تليتلي للغدا. تسمى كي ندير une pâte عم بلي البرمة ما نوقفش معاها بزاف. حطيت لهنايا درت حكمت كويس، حطيت له ربيت لهنايا شوية بصل ورقة رند الملح les épices كالعادة وتعرفوني شوية زيت. قليت البرمة تاعي مرقتها تليتلي كنت درتو بجهة تعرفوني نفورو، ندير له شوية زيت نفورو، من بعد نحط له الماء غليان نخليه ما يتشرب ليا داك مليح، نصفيه من الماء ونعاودو نفورو التفويره الثانية، نحط له شوية ملح باه ما يجيش مسوس، ونحط له شوية زبدة. ومن بعد كي نشوف la sauce هذيك تاعي ثقالت خلا نجمرو وتليتلي تاعي واجد. اليوم تاني البنات حبيت تشوفوا نهضر لكم عم بالنا. شوفوا دركا راني في وقت الفروض ان شاء الله ربي والامتحانات، ان شاء الله ربي يوفق وليداتنا كامل كامل، ان شاء الله ربي ينجحهم اللي راح يعقبوا بيام باك الامتحانات، ان شاء الله ربي ينجحهم ويفرحوا والديهم ويفرحوا هما ونفرحوا معاهم ان شاء الله يا ربي. العزيز كل وحده عندها فرح في دارها ان شاء الله ربي يكمل لها به. كما قلت لكم حبيت نهضر لكم اليوم على الولاد، surtout شوفوا في ال période هذه راني نسمعوا غير في واش نقول لكم، نسمعوا غير العجب. التربية انا نهضر شوفوا على اساس التربية تاع الولاد سواء طفله ولا طفل. شوفوا البنات هنا راح نشارك معكم واحد الكيكه خفيفة ظريفة وجدتها بزوز عظمات برك. تبعوا معايا الفيديو دوك تشوفوا المقادير راهي واضحة. هنا استخدمت زوز عظمات برك، حكمت نص كاس سكر، نص كاس زيت، وكاس غير ربع حليب، مع كاس ونص فرينه وكيس خميره كيميائية، ودخلتها الطيب. كما قلت لكم التربية شوفوا المه ترجع ديما. نقول لهم الاساس تاع التربية تكون من عند الام. علاه؟ لانه الام هي الاساس. يقول لك الام مدرسه، اذا اعددتها اعددت شعبا طيب الاعراق. كي تكون الام والاب صالحين صدقوني راح تظهر في وليداتهم، لانه الاولاد هم مسؤولية الاولياء. شوفوا تكتبوا فيهم واش حبيتوا. الولاد هذوك من الصغر هم وراقي بيضة، تقدري تكتبي فيهم واش حبيتي، على ما ربيتيهم وعلى ما عودتيهم. ديما نقول لكم انا ديما نقول ربي قدرنا كامل على تربيه وليداتنا تربيه صالحه وعلى طاعة ربي وطاعة الوالدين، لانه شوفوا الوقت اللي رانا فيه وقت ما يرحمش. مالا ديما نقولوا نلموا على وليداتنا ونعلموهم القناعة والرضا والصلاة، وربي يوفقهم ان شاء الله كما قلت لكم في حياتهم، في الفروض، في الامتحانات. ان شاء الله ربي يوفقنا ثاني على تربيتهم، لانه الاولاد تاع درك يقول لك الخلطة، قالوا الناس بكري قال لك خلطه بلطه وجه ربي يعدي. هذا شوفوا مثل كانوا يقولوه ناس زمان، الخلطة شوفوا ما ادراك ما الخلطة. يقول لك هنا كاين ناس كي تخالطهم تلقاي خلطتهم هذاك هلاك راح يدمروك، وكاين كيما نقولوا لي تخلطيهم راح تكون الخلطة تاعهم دواء، وكاين اللي في خلطتهم دا، وكاين اللي في خلطتهم شفا. فهمتوني؟ انا تشوفوا تعجبني حاجة قالها واحد احد من العلماء، يقول لك عليك بخلطه الموتى. يقول لك خالط غير الاموات. علاه؟ الاموات هذاك قال لك الذين تحيا بخلطتهم القلوب، واياك وخلطه الاحياء الذين تموت بخلطتهم القلوب. كيفاه تكون هذه؟ كاين شوفوا موتى كي تخالطيهم يحيوا لك قلبك، وكاين اللي حيين كي تخالطيهم راح يقتلوا لك قلبك. الموتى هذوك اللي يحيوا لك قلبك هما العلماء. صدقوني العلماء كي تحكمي كتاب وتقراي الكتاب تاع عالم العلماء، انت تقراي وتقلبي في هذاك الكتاب كأنك قاعدة تتقربي الله عز وجل، كأنك تشمي رائحة الأنس، رياح الجنة. كاين شوفوا حيين والعكسة، كاين حيين يقتلوا لك قلبك كي تخلطيهم. ما لا يقول لك إياك وخلطة الأحياء، لأنه شوفوا أنا ما نعممش، كاين بصح وكاين، كاين المليح وكاين الدوني. ديما نحاولوا شوفوا ولادنا حتى الزملاء اللي خلطوهم لازم نعرفوهم. قال بنتي أنا مصاحبة واحدة نحب نعرف صاحبة هذيك، نتوانس معاها، ديما نصاحب بنتي، مع من تهضر، مع من تقعد، مع من تطلع، مع من تهبط. علاه؟ لانه كي تصاحب ولادكم صدقوني مش راح يدرقوا عليكم حتى شيء، وما تخوفوهمش وما ترهبوهمش. الصغير لكن خوفتيه ورهبتيه منك راح يولي يخاف ويكذب ويدرق عليك. مالا كيما نقول لكم، نحاولوا ديما نصاحبوا وليداتنا، وان شاء الله يا ربي يا ربي يقدرنا على تربيتهم. كيما قال لك، ما نخلطوش حنا اللي يقتلونا قلوبنا، هذوك اللي يكونوا من اهل المعاصي واهل الغفلة، ربي بعدنا عليهم. وليداتنا ولادنا الله يصلح حالهم. وديما نقول لكم البنات ما تدعيوش عليهم بالشر، ادعيوا لهم بالخير والهداية، وديما نحاولوا نصبروا عليهم لانهم وليداتنا وهم مسؤولين منا، ولازم نطولوا بالنا عليهم، ولازم نقيموا بهم ونعتوا لهم الطريق الصحيح من الطريق الغلط. لهنا نرجعوا للكيكه تاعنا. شوفوا لهنا la crème هذه اللي درتها، درت crème pâtissière normale، ما درتش فيها العظام، درتها غير حليب ونشا وسكر و la vanille. ومن بعد كي عقدت لي خليتها بردت، حطيتها في المجمد بردت لي مليح، طلعت شوية شونتيي، ومن بعد عاود دخلت la chantilly في الكريمة ديكا. حكمت المسكوته تاعي لهنا بعد ما طابت، فرغتها شوية برك بالمغرف، نحيت هذاك اللي راح نزين به وعمرتها مليح ب la crème دي. اللي تحب تعمرها غير ب la chantilly تعمرها ب la chantilly، انا درت la crème pâtissière قلت لكم وزدت لها la chantilly. لهنا عمرتها مليح، ومن بعد نحط الطبقة الثانية اللي كنت نحيتها. ثاني البنات شوفوا اللي تحب تشربها بكاس حليب، تحط فيه مغرف chocolat poudre ولا مغرف نيسكافي وتشربها. انا ما شربتهاش، اكتفيت بها على حالها. ومن بعد نزيد نعاود نغطيها بالكريمه ديك. درتها شوفوا بطريقة عشوائية برك، تزيين خفيف ظريف. ومن بعد هذيك اللي نحيت منها فرغتها هكا شوي، انا فرغتها باش تقعد لي الكريمة ديك لداخل. نعاود نفتتها ونزين بها كتزيين خفيف برك. اللي تحب دير لهنا لوز effilé ولا كاوكاو effilé ولا دير vermicelle، تزيين كيما حبيتي تزيني زيني. تحب ديري رشه تاع كاكاو كيما حبيتي، تحبي تربي شوية شوكولا. انا زينتها بهذيك اللي كنت فرغتها بعد منها لداخل، وكان هذا هو التزيين تاعها، حاجة خفيفة ظريفة. دخلتها للفريجيدير بردت لي مليح. قلت لكم شوفوا شاركتكم اليوم واحد الروتين، كثروا لي برك البنات الجامات والتعليقات باش توصلوا لي الفيديو لاكبر عدد ممكن من المشاهدات. وديما نقول لكم انتم نطمع فيكم ياسر ياسر، عن باللي تحبوني، وانا تاني نحبكم كامل وحده بوحده. لهنا الكويس تاعي بعد ما طاب درت له شوية ملح، شوية طماطم concentrée، شوية موطارد ومغرف زيت، دهنته مليح وحمرته. وهذا هو تليتلي تاعي بعد ما وجدته. جهة حطيت فيها الحمص وجهه لا، لانه عندي بنتي ما تاكليش الحمص. كان هذا هو غدايا، غدا خفيف ظريف. ديما نقول لكم ان شاء الله ربي يدومها نعمه عليا وعليكم ويحفظها من الزوال. لهنا خيتكم فصلت جوغ حجاب ولا جلابية، حاجة simple برك. شاركت معاكم الخياطة دي شحال من خطره فيديوهات في القناة، اللي متبعيني من الاولى ما على بالهم. درت لها كي شغل une fente لهنا، ما قصيتهاش كامل، ومن بعد في الخياطة كي نخيطها تما نخلي la fente هذيك اللي من تحت. les manches فصلتهم عادي تاني. هنا خيطها حاجة simple. قلت لكم ديما نكيلو الرقبة، انا نكيل تحبي بالاصابع ندير 4 صوابع، الكتف 7 صوابع، نهبط كيما نقولوا ب 22 سنتيم. نفصل الطابق تاعي، نكيل محيط الصدر، نكيل محيط الخصر، ونقسم على 4 باش نفصل الحجاب تاعي ولا الجلابه تاعي. خيطها بالطريقة دي، زينتها بهذوما les boutons. قولوا لي انتم واش رايكم، جات مليحة ولا لا؟ tissu الاخر la toile. درت لهنا الخياطة تاع 05 باش تجيني ال finition متحوفه. les manches درت لها لاستيك برك، ما درت لها حتى حاجة. الرقبة تاني عادي، اني حاولت نصورها لكم لهنا، واعطيوني رايكم البنات في التعليقات، قولوا لي كيف خرجت متحوفه لا مليحة لا. وخيطت تاني une robe بنفس ال tissu تاع la toile هذا، خيطها لاختي. درت لها شوفوا les robes هادم اللي مدايرين حاله، درت لها les fronces ب l'empiècement من الفوق، ودرت لها les fronces soit في les manches ولا في الرقبة. ها هي كيفاه درتها لها، هي في ال bleu nuit لهنا تجي l'empiècement هذيك من الفوق، ومن بعد ديري لها هو نفس الخياطة اللي في الامام هي اللي في الظهر، سواء في le dos ولا في ال devant نفس الخياطة. و les manches ثاني ب les fronces ها من لهنا يجيو من هنا في النص باش يجي ال manche تاعنا bombé. لهنا ركبت له لاستيك، الرقبة مدورة برك، قلت لكم الخياطة تاعها كامل في l'empiècement و les fronces من اللورا ومن القدام. بلوزة simple، يعني هادو هما الحجابات اللي مدايرين حاله درك، حاجة خفيفة تاع صيف. شاركتكم برك باش تشوفوا، نمد لكم فكرة. كنت déjà مشاركة معاكم شحال من خياطة تاع les robes في القناة قبل، اللي متبعيني كما قلت لكم من الاول ام على بالهم باللي انا اي حاجة راني نحط فيها يدي، سواء خياطة، حفافه، طياب، حلاوات، واش نقول لكم. اسكتوا برك، كل صباع بصنعه حوحو يشكر روحو. بصح واش هي الخياطة، نخيط غير ليا والله لا خيط لميمتي ولا ولاختي، وبالسيف لسهل ربي. شوفوا هادوما tissu تاع السرافت هذا شريته قبل رمضان، وكي سهلش عليه ربي تعرفوا باش نفصلهم ونديرهم من رمضان، والله ما استعملتهم، هذا وين سهل عليهم ربي. فصلتهم لهنايا des serviettes، فيهم اللي فصلتهم كبار، فيهم اللي فصلتهم صغار. ودوك نعت لكم انا كيفاه ننظمهم. كففتهم لهنا، قلت لهم هذا وين سهل عليكم ربي، والله كلش بالتسهيل. des fois تقولي راح ندير حاجة وكي ما يكتبش ربي ديريها، والله ما ديريها، وكي ما تحطيهاش في راسك ديريها. كنت شريت لهنايا في الموف، شريت هذا ثاني في ال jaune. كاين هذا شوفوا يجيكي شغل في النيلون هكا ما ينشفش مليح، بصح الاخر في الخيط même تسمى كي تمسحي به ينشف مليح. كففتهم قلت لكم لهنا، دوك تشوفوا كيفاه درتهم والطريقة تاعي تاع التنظيم. لهنا شوفوا بعد ما كففتهم كامل جبت لهنا نشارك معاكم كيفاه نطبقهم وكيفاه نحتفظ بهم. لهنا هادو ما درتهم كاريات normal كبار شوية، هذا دار لي ربعه، وهادو ما شوفوا درتهم كي شغل زوز والله ثلاثة، درتهم كبار. ها تشوفوا فيهم كيفاه كبار هادوما. قلت même ساعة اخرى نحب نديرهم set de table، نديرهم set de table. لهنا درت بالك زوز كيما قلت لكم والله ثلاثة، اني معاكم لهنا قاعدة نحسب. وهادوما درتهم صغار، شوفوا كيفاه درتهم صغار وكففتهم كامل. وهادوما لي في ال jaune تاني، شوفوا هديه ادا je pense شريت ميطرا، هادو ما درتهم كبار بزاف شوي، شوفوا ما عليهمش تاع نحب ندير فيهم كسره ولا نغطي بيهم. ودرت هادو ما ثاني شوفوا الصغار تاع كل واحد نحطها له قدامه. وجيت لهنا شوفوا نعت لكم كيفاه نطبقهم. انا مدايره شوفوا الكربايه دي تعلم فيها les serviettes الكل، باش سوا بنتي والله راجلي كي يحب يجبد حاجة عم بالو وين يلقاها ويجبدها، و même كيما نقولوا كي تجبديهم مش راح تفزديهم، كي ننظمهم تلقاي كل وحده حاكمه بلاصتها. هادوما اللي كانوا عندي شوفوا من قبل زدت هبطهم ثاني كامل، ودوك نطبقهم معاكم على قد. شوفوا من كثروا les serviettes دم ونقولوا قليل، نجيب لهنا نحطهم شوفوا بالطريقة دي، وتهز شوفوا تهز كمية، واش نقول لكم تهز شيه وشوية. شوفوا هنا بعد ما رتبتهم كامل بالطريقة دي، شوفوا واش هزت لي، هزت لي les serviettes الكل هكا نضمنهم. شوفوا باللي يقعدوا منظمين، سوا شوفي توقفيها هكا واحدة ما تطيح ولا ترقديها كيما حبيتي. وهاني رتبتهم، ها même كي تقلبيها زي ما هكا وتقعد كل وحده حكمه بلاصتها، ما يسيحولك ما والو. شوفوا طريقه تاع تنظيم رايعه رايعه وهايله هايلة ما شاء الله. لهنا جيت نعتلكم الكيكه اللي درتها كيفاه جات، قصيتها معاكم باش تشوفوا كيفاه جات محشيه بالكريمه وتجي طرية وبنينه. كان هذا هو الفيديو تاعي للنهار اليوم، الحق للنهاية تاعو. ان شاء الله يا ربي يكون عجبكم، ولا عجبكم البنات ما تنساونيش بذاك ال j'aime يا الفحلات يا الغاليات، ربي يفرحكم كامل. واحدة بواحدة. ولهنا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو ياسر في رواحكم، نحبكم ياسر ياسر، وديما نوصيكم ونقول لكم ما تنساوش البنات البساطة وال moral والضحكه، نحاولوا نبسطوا الحياة على قد ما نقدروا. اليوم عندي ربي دومها نعمه، غدوه ما عنديش، نحاول نتاقلم بالموجود. ربي يسر امور الجميع، ربي يوفق وليداتنا في الفروض والامتحانات، ربي قدرنا على تربيتهم. دمتم في امان الله وسلام.